ومحبة الجمهور للشامي مو بس بالحفلات، وإنما كمان بملايين المشاهدات اللي عم يحققها بالأغاني. صار مليار. الحمد لله رب العالمين. اجتهاد مع محبة الناس مع توفيق الله، اجتمعوا كلياتهم مع بعض ليصير هذا الإنجاز الكبير، الحمد لله. ومع هيك الشامي بيشوف إنه الملايين وحدة ما بتصنع نجومية مستمرة. قطعا لا، لأنه التصنيف مهم، المصداقية مهمة، والأرشيف مهم، والوقت كفيل إنه يثبت جدارة الفنان مو الأرقام. أنا الشامي شو نسيت، بعرف تفاصيلك كلها. كنت الأعلى في 2024 على معظم المنصات، في 2025 بتجهز إيه بقى؟ ب 2025 مجهز إيه؟ أنا برأيي النجاح حلو، بس الاستمرارية أصعب والتصنيف أصعب. نشتغل على المصداقية أكثر، ونشتغل على الصورة الحلوة، ونكبر الجمهور ويصير عام أكثر على مستوى شرق أوسطي أو عالمي إن شاء الله. لهيك رح نشوف الشامي.